كبير على منطقة الغازية حاليا. الأنصار أيضا مستلم مع موني، موني عم يحاول ينطلق بالمساحة الفارغة، موني عم يخترق أيضا للاختراع، بيكون موجود الكرة عرضية، جول الحاج مالك. شوفوا موني ولا مجهود فردي، لعيب يا موني، لعيب يا موني. والحاج مالك طال بهدوء من الأندية، وحاليا بإنجلترا بال Premier League مهاجم فولهام الفرنسي اسمه أبو بكر كمارا، الاسم المنتشر بشكل كبير إذا بعالم ال football وموجود بلبنان من خلال مدافع الأنصار. يسرى الشباك عم تهتز مرة جديدة، والمثلث المرعب عم بحكي عن موني، علاء البابا وحسام اللواتي بيقدر يصدع. خطر دائم بيكون. موني أيضا بيحاول يسدد، جول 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 بثلاثة عم يضرب الأنصار، لكن الأهم كيف أنهيها موني، كيف أنهيها موني بأجمل طريقة ممكنة، بأجمل بداية تهديفية يا موني إلك بالقميص الأخضر. بأي طريقة سددت، بأي طريقة سجلت، رائع جدا حسن شعيد. وشوفوا ملا تسديدة، شوفوا ملا تسديدة رهيبة انفجرت بشباك الشباب الغازية، ومع فجرت الفرحة الأنصارية. يا فنان يا لعيب يا كبير، ملا هدف ملا جول، موني shoot، موني boom، موني جول رائع جدا.